Hello، شلونكم؟ هلا. okay، اليوم قررت انه اسوي لكم فيديو عن بنائي للبيت بالصحراء. okay، راح اسوي بيت بدو وان شاء الله اريدكم وياي. okay، ويلا راح نبدأ. هذا التحديث هو تحديث جديد نريد مثل ما راح اراويكم ملابسي. okay، باعوني، ملابسي حلوة، wow كلش حلوة. انا اختاريت هذه البنية، wow رائعة جدا. طبعا اكو ولد جديدين ويعني هذا التحديث هو انا ما قاعد احاول انه احمل تحديث okay، zombie zombie، okay عادي. احاول انه احمل تحديث 1.12 اللي هو التحديث الببغاء. okay، احاول انه احمله لكن ما قدرت انه احمله. Okay، راح نبدأ الفيديو. انا ملابسي. Okay، هذه راح نكلمكم على هذه، قاعد تشوفون؟ اذا سويت هيجي معاه بس شوية تمام. اذا بهذا التحديث اذا دست عليه هذه، باعوا، هاي هاي هيجي اوقفولي، راح اصعد لك كلش لفوق وراح ادوس هذه وادوس هاي. Wow، شفتوا؟ خل اصعد مرة ثانية. احنا هسه بالصحراء. Okay، راح اراويكم هذا الارنب. طبعا هذا موجود، لكن هذا الارنب جبتهن من القرويين. من القرويين جبتهم، من القرويين. لا، مو البيضة من القرويين، لكن الزومبي لابس دروع. Hello zombies، هذا zombie. Stop stop stop، هذا زومبي معقولة؟ Okay، هو zombie zombie، صح، زومبي من صوت zombie. Okay، بلا ضرنج ما اريد دروع. Okay، هذني الارانب كنت اعطيهم الجزر هذي اللي راح اعطيكم اياها. حطيت الصندوق بالغراض، لقيت مسوي فيديو. اذا سويت الفيديو راح احط الغراض هنا. بعد تشوفون هذا الغراض كان عندي، هذا خذيته من القراوي. Okay، راح ارجع هذين الملابس لين بعدين. Okay، bye. Okay، هذا الزومبي الجديد اللي راح اراويكم اياه هسه. هذا الزومبي الجديد، zombie، wow تعال، هي زومبي. حنشوف صوته. Okay، لا، نفس الصوت العادي. يلا نروح. Okay، مثل ما قاعد تشوفون، اقفل بس شوي. Okay، خلينا تصير الدنيا الصبح. Okay، sorry على هذا الصوت، هذه صوت الاشعارات عندي. Okay، راح نبدي هنا البيت، بس هنا okay، بس شوي اريد اراويكم انه هنا خليت يم الغابة حتى من اريد ابني هنا واقدر. Okay، شنو هذني؟ Wow، هذه من الزواهن. Okay، معبد، wow هذا المعبد، بس قاعد تشوفون مثلي هذا المعبد بس مدفون جوا القاع. Okay، نستكشف المعبد او في البداية بعدين. Okay، هذا معبد، wow wow، this is beautiful. هذا جنوني جنوني، تعرفون ماذا جنوني يعني؟ Wow. Okay، بس شوي حنطلع شوي هنا، لانه انه او زي ما جانا creeper. يلا حنشوف هاي شنو. هذا انكسر. Oh my god، this is beautiful. صدق صدق، wow رائع. Okay، تانون شوية. Okay، انا اول وحدة من البنات تكتشف المعبد الكثير حلو. Okay، انا ردت راح اسميه عنوان الفيديو، تدرون شنو؟ راح اسميه مفاجأة في الصحراء. Okay، مفاجأة في الصحراء احسن شي. ما اريد ابني، ان شاء الله اجو بهذاك الفيديو راح ابني لكم، يعني مو بهذا الفيديو. Okay، شنو هذا؟ درج، بس ليش هيك؟ Wow، منه. Oh no، ما اريد افتح هذا الفتح. هيك احسن. ننزل ونروح. Okay، احنا نستكشف المعبد اني وياكم. Okay، هذا من نفس الشي. هنا السبب مالتي ما اقدر اشوفك. Wow، بس كثير حلو يعني. Wow، هاي اول مرة استكشف. انا مو قاصدة انه اوديكم لهذا المكان اللي يم الغابة، والله صدق ما قاصدة، انا ما اريد. Okay، نشوف هذه الحفرة اللي هنا. Okay، احنا قاعد نشوف هذه، نكتشف هذه الحفرة. Oh my God، TNT، no، الموارد، no، فطوم، سويت انا؟ يا ربي، no، والموارد كانن يمي، شفتوا صار؟ Okay، انا شو تشوفون وياي؟ Okay، wow، لا، okay، هيات الموارد كلها حاطين هنا. او golden apple. Okay، هذا مخلص ال bow مالته، ال bow والسهام، arrow. Okay، بس هاي نشوف شنو داخل. Wow، okay، هذا مال الدرج، درج راح نغلقه، ما اريد احد يدري انه هذا المعبد. Okay، اللي يجي من المعبد اكيد راح يلقى هذا. Okay، راح احط هذا الشعلة الجديدة، كثير حلوة وعجبتني مالتها. Okay، هذا راح نرجع. مثل ما قاعد تشوفون اشياء جديدة كثير حلوة، انا ما كنت ادري بيها، بس دريت بيها. Okay، البيضة التنين والتنين، وايضا بال ender chest. Okay، هذا ال ender chest راح نحطه هنا. Okay، راح نحط هذا هنا، قاعد تشوفون حتى تلقونه. Okay، wow، صارت الدنيا صباح. انا عارفة ما تصير الدنيا، عفوا شوية، رحت شوي وجيت عفته. Wow، حلوة. هذه هو المصباح الجديد كلش. Okay، عزوجي هذا هو المصباح. Wow، حلو حلو كلش، حلو حلو وايد حلو كلش، وايد عجبني كلش يعني. طبعا انا ما ادري من حملته، فناس اللي قال لي من حملتي، اسف ما اتذكر، قاعد قال لي من حملتي، قال لي. طبعا انتم تحملونه بس كتبوا على اليوتيوب وهم يطلعوا لكم وتلقونه بصندوق وصف، وفوتوا حملوا، يعني انتم تعرفون مو عارفون. Okay، هذه هيك صارت، فمن تكوها قالوا لي. Okay، هسه نروح نستكشف المكان. وشنو رأيكم نروح نستكشف الغابة ومفاجأة في الصحراء؟ راح اسمي الفيديو. Okay، يلا نروح للغابة. ايش اكو بيها بالغابة؟ كل شي ماكو. Wow، بطيخ، قاعد تشوفون اول ما دخلنا بطيخ، باع هذا البطيخ. Wow. بطيخ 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 بطيخ. okay يلا. اريد افتهم ليش ماكو بهذا التحديث؟ يا حرامات. هذا الكاكاو، wow، ما طاح كاكاو. okay، شنو رايكم اسويها غير مهكرة؟ ها، okay. wow، النعامة، ما ادري شو يسمونها، ما ادري، هذا ما ادري شو يسمونها، اذا تعرفون اسمها قولولي. Mount مثل الجمل هي صايرة. bye يا حدي. هاي شنو حبتني؟ ايش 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 فيش؟ يمشي يمشي من هنا هناك. خلي انزل احسن لي. وراحت. oh my god، بس لا بس. okay هات، okay انا اعرفها من هناك. okay هذا هي. okay، شنو رايكم الصعد فوق الجبل؟ كافي اليوم مغامرات هواية، بس والله والله حلوة الغابة. أنا ما دخلت الغابة من زمان، ما أعرف الغابة من قلش قلش هواي ما أعرفها، بس يقولون إنه بالتحديث الجديد إذا عندك التحديث القديم وانت بالغابة أول، فأنا راح أظل بالغابة. ليش؟ لأنه بس أسوي التحديث هذاك وأروح أشياء، مثلا أروح هيجي أوقف هنا، الببغاء متكاثرين هنا هواي، كل شوي راح نطب هنا. تدرون ايش عبالي؟ عبالي هذا ببغاء. okay ببغاء. okay طبيت بعمق الغابة، كلش حلو. okay، ليش ما ننزل هنا نشوف؟ شوفوا هذه بعد صغيرة، wow. هذا تمر، بس يعني ناخذ هاي هنا. اوه، هاي صحراء ايضا، بس شنو صحراء بيها ماي؟ ما ادري. هذه بركان. وي وي وي، بركان وما ادري. لا لا لا، حالكم بس انزل هيجي وطب هنا. قاعد تشوفون شو قاعدة اشتري؟ نروح للغابة. wow، هنا همينة غابة. يلا نرجع لمكاني قبل لا اتيه. okay، انا جاي. ونقدر من نصعد هنا شوف كل شي، تشوفون هذا شوف كل شي. لا تقدر تسوي شي. زي ما طحت. عندنا هذيك، no، طحت لجوا. okay يلا عادي، راح نروح منطقتي. يلا يلا، مع السلامة، احبكم هواي، bye.